شكون هو الزهري الملكي؟ اسمع، تقدر تكون منهم انت او لا انت. الزهري الملكي الروحاني شخص نادر ومتبوع بالعيون المعجبه والحاسده، وكيجلب اي شخص شافه حتى ولو لبس غير لباس بسيط، وغيحسدوه ولو يكون غير فقير. وعندما يمشي هذا الزهري الملكي كل الناس تنظر اليه، لانه لديه هاله وجاذبيه ورفقه تمشي معه وقبول من الله عز وجل. اي الحاجة اللي كتخلي العيون ديال الناس يبقاو حاضينه ويتجذبوا ليه هي واحد الهالة دايرة به ورفقه من عند الله عز وجل كتمشي معاه في ما مشى. حاجة اخرى، سبحان الله العظيم، هذا الزهري الملكي الروحاني اذا كيتعرض لشي حدث مميت كيخرج منها سالم. دار كسيده او دار اي حاجة، سبحان الله العظيم، كيخرج من ديك الكسيده سالم وما كيوقع ليه حتى شي حاجة. واي واحد باغي اديه باي اذى او سحر كينقلب سحره على الساحر. داك الاذى اللي باغي الناس ياديوه كيرجع ليهم، داك السحر اللي باغيين يسحروه به كيرجع لداك اللي باغي يسحرو وكيرجع حتى للساحر، سبحان الله العظيم. وهذا الزهري الملكي الروحاني سبحان الله العظيم الجمال ديالو كيكون جمال رباني وجمال جسمي وتاقي وحضور رهيب. اما الا مشى حتى اهتم بالاكل ديالو والنوم ديالو وكيمارس الرياضة وكيصلي الصلاة ديالو، سبحان الله العظيم كتولي عنده واحد الجاذبية الخيال العلمي. وخاصة الا مشى حتى لبس اللون الملكي مثل الاخضر والازرق، بالنسبة للنساء الاحمر، او خاصة الزهريين الملكيين الا مشاو حتى ولبسوا اللون الاسود كتولي عندهم واحد الجاذبية اللي رهيبة رهيبة ديال بصح. اي بلاصة داز منها كلشي الاعين كتولي عليه. داكشي علاش الزهري الملكي ملي ما كيكونش كيصلي غير كيرجع للدار كيرجع مسخسخ عيان، الطاقة ديالو مقاديه. اما الا كان كيصلي ومتبع طريق الله عز وجل والرياضة ديالو كما قلت لكم والاكل ديالو والنوم ديالو في الوقت، كتولي عنده واحد الجاذبية الخيال العلمي كما قلت لكم، وما كيبقى تقضي فيه الاعين ديال البشر والو. والاحلام اللي كيشوف بزاف هاد الزهري الملكي الروحاني هو كيشوف راسو في الحلم لابس خاتم او لا هاز تسبيح وكيسبح، او لا كيشوف رؤيات عوالم وابعاد مختلفة في المنام، او لا كيشوف راسو لابس تاج وهز معاه سيف، او لا كيشوف راسو راكب العود وهز معاه السيف وكيحارب الشياطين، وكيشوف حتى الكواكب والنجوم وخصوصا القمر، وكيشوف الانبياء والاولياء والاقطاب والصالحين. هذا الزهري الملكي الروحاني كيشوف حتى مخلوقات نورانيه على شكل اسد او تنين او نسر. اغلبية الرؤيات ديالو كيكون فيهم يا اما كيقرا القران او الذكر في المنام، او شخص كيقرا عليه الذكر. هذا كما قلت لكم الشخص الزهري الملكي الروحاني. وبزاف ديال الناس غيشوفوا هذا الفيديو هذا وغيسحب ليهم هذا الكلام هذا عليهم. الا كنتي من هاد الناس هادو راك زهري روحاني ملكي. حتى لهنا بقى لي نقول لكم اي شخص كتعرفوه زهري ملكي روحاني صيفطوا لي هذا الفيديو باش يديها في الصلاة ديالو، الاذكار ديالو، الرياضة ديالو، الماكلة ديالو واللباس ديالو، باش تولي عنده واحد القوة رهيبة وواحد الجذب اللي مستحيل مازال الطاقة ديالو تستنزف او يضربوه الناس بالعين. الا مشى حتى دار شي حوايج خارجين عن الصلاة اي تبع طريق الشياطين، الطاقة ديالو الى رجع للدار لقى راسو طافي وكيعيا بالزربه وكيمرض بالزربه. حتى لهنا بقى لي نقول لكم هذه المعلومة راه جد مفيدة على الزهري الملكي الروحاني، ونتلاقاو ان شاء الله في معلومة جديدة في الفيديو الجاي. السلام عليكم.